Salam alaikum, j'espère que vous allez bien, j'espère que vous êtes en bonne santé surtout. Alors, معكم Amira في la chaîne YouTube Learn with Amira. Aujourd'hui, Inch'Allah, khawti, après avoir reçu bzaf من les messages تاعكم à propos des spécialités et tout, قلت ندير une vidéo نشرح فيها على les spécialités وهكذا مم تقعد إن شاء الله les années يعني prochaines اللي جايين إن شاء الله اللي يكونوا يحوسوا على les spécialités وكلش ما يدوخوش ويلقاو كلش expliqué dans une vidéo. Alors, راح نعاون روحي بلو سيت تاع لو اس تي اش بي اللي فيه لي ديتاي على كاع لي سبيسياليتي، يعني ليسونس تاع كل سبيسياليتي راهم هادرين عليها والدومين تاعها تانيت. دونك برك هنايا كاين بزاف لي ديتاي. الوغ انا راح نسي نعطيكم المختصر المفيد. علاش خيرت لو سيت تاع l'USTHB اس تي اتش بي؟ premièrement parce que moi je suis une USTHBiste، يعني نعرف لو سيت وكيفاش نوتيليزيه اي تو. حاجه واحده اخرى سي كو l'USTHB خوتي يعني اون الجيري هي اليونيفرسيتي اللي فيها بزاف لي سبيسياليتي تاع البيولوجي، يعني هي فيها 11 سبيسياليتي في ال 2. باغ كونطخ مثلا لا فاك سنترال فيها 3، مثلا تاع بليده فيها 5. دونك لي زونيفرسيتي الاخرين باش يقدروا يستفادوا معايا تانيت، تسمى راح يلقاو ضمن لي سبيسياليتي اللي كاين في لي زونيفرسيتي تاعهم يلقاوهم هنا تانيت. بالك يكونوا كاينين كالكو سبيسياليتي ناقصين، جو سي با، ليسونسيال ان شاء الله يا ربي يعني المجموعه الكبيره تكون تكزيستي هنايا. Alors s'il vous plaît خاوتي بارطاجيو لا فيديو او ماكس باسكو كاين بزاف اللي راهم حاصلين، دونك راح تفرجوا عليهم كيما نقولوا وان شاء الله تكون في الميزان تاع الحسنات تاعكم. حاجه واحده اخرى، جو في كومونسي دي سيري د فيديو تاع الباك، الوغ تاني بارطاجيو مع اصحاب الباك لي فيديو تاع الباك اللي تلقاهم في لاشين. بون نبدا نهضر على لي سبيسياليتي. بسم الله. الحاجه الاولى خوتي، كاين واحد الحاجه لازم نقولها لكم وهذه اسمعوني مليح. pour les spécialités دوك انا صح راح نشرح لكم شاك سبيسياليتي واش فيها والدومين تاعها اي تو، مي في لا فان نتوما اللي راح تقراوها. دونك سي افو دو شوازير خاوتي، ما تسمعوا لحتى واحد. انا ما راحش دوكا ماشي راح نانفلونسيكم، يعني راح نشرح لكم لي سبيسياليتي اون جينيرال كل وحده واش فيها، مي ما نقول لكم هذه خير ما نقول لكم هذه خير، باسكو خاوتي كاين دي سبيسياليتي اللي يخيروهم بزاف. باغ اكزومبل زعما بيوتكنولوجي سونتي، ميكروبيولوجي، بيوشيمي، جينيتيك، نوتريسيون، هادو زعما يخيروهم بزاف. مي خاوتي كاين دي سبيسياليتي نقولوا زعما يخيروهم باسكو الدومين تاعهم يقولك باللي كاين الخدمه في الجزائر ايتو، مي راكو على بالكم باللي كي تكتر الكميه يقل الطلب. وش معناها؟ الا كاع راحوا يقراو بيوتكنولوجي اي سونتي، ولا كاع راحوا يقراو بيوشيمي، ولا كاع راحوا يقراو سبيسياليتي معينه، هذيك السبيسياليتي تولي شارجي، دونك حتى الدومين تاع الخدمه فيها ينقص باسكو الغاشي كاع راه قاري نفس لا سبيسياليتي، ويتفتحوا البيبان في لي سبيسياليتي الاخرين. الو خوتي il faut choisir vraiment واش راكو حابين تقراو، يعني الحاجه اللي تحبوها تقراوها. باغ اكزومبل كاين اللي يحب تو سكي الوراثه، علم الوراثه يروح يقرا جينيتيك. باغ اكزومبل كاين اللي يحب تو سكي باغ اكزومبل عنده علاقه مع الدومين تاع الفارماسيوتيك ايتو يروح يقرا بيوشيمي. كاين اللي يحب يقرا على حاجات صغار يروح يقرا ميكروبيولوجي على ليشيل دو ميكرومتر. كاين اللي يحب يقرا يعني يحب الدومين تاعو تاع الخدمه يكون قريب من السبيطارات ايتو، ويحب يقرا الدور تاع لا تكنولوجي في لا تكنولوجي كيفاش عاونت لا بيولوجي يروح يقرا لا بيوتكنولوجي سونتي. دونك خوتي اللي يحب تو سكي تاني باغ اكزومبل المحيط والتلوث وكيفاش نقدروا نحيو التلوث ونيفيتيو التلوث يروح يقرا ايكولوجي انفيرونمون. اللي يحب يقرا تاع تو سكي مارين يروح يقرا تاني. الوغ شوفوا خوتي تو سامبلومون شوازيسي واش تحبوا تقراو وسيو ماجوريو فيها. دونك اوليو واحد يجي يدبر عليك يقول لك روح اقرا سبيسياليتي الفلانيه وهذيك هي اللي فيها خدمه ايتو، بعد تروح نتايا وتكلاسي ما على باليش هذيك لا سيكسيون هذيك لا سبيسياليتي زعما تكون معروفه، وانت كي تقرا تالمون الغاشي فيها غير اللي يقراو مليح انت تكلاسي باغ اكزومبل نيميرو 100 اي كالك.
باغ كونطخ تروح دير سبيسياليتي ماشي معروفه، اسمعوني مليح، ماشي معروفه ماشي معناتها محقوره، ماشي معناتها ماشي مليحه، وماشي معناتها ما فيهاش الخدمه. ماشي معروفه ما يقراوهاش بزاف. كاين دي سبيسياليتي والله العظيم يا خاوتي غير ماشي كاع معروفين ومحقورين كراف، مي هما لي ميور. تعرفوا شنو هما لي ميور؟ هما لي ميور وهما كي دوموندي فيزا ديتود يعطوها لك سامبلومون، يعني يعطوها لك فاسيلمون ماشي سامبلومون يعطوها لك فاسيلمون، والدومين تاعهم بزاف دوكا راه متطور. الوغ سيل فو بلي كيما قلت لكم خيروا الحاجه اللي تحبوا تقراوها، اوليو تروح تتبع وتقرا حاجه انت ما عندكش اصلا يعني لي كاباسيتي باش تقراها. باسكو باغ اكزومبل زعما انت ما تحبش لا شيمي وتروح تقرا بيوشيمي برك باسكو باش دير فارماسيوتيك ولا ابري واش راح يصرى؟ راح تلقى روحك يا اما تعاود العام يا اما تكلاسي ماشي مليح في لا سيكسيون. الا كلاسيت ماشي مليح في لا سيكسيون، الا دخلت الغاتراباج راح الحقوق تاعك في الماستر ولا الحظوظ تاعك عفوا الحظوظ تاعك في الماستر تنقص، تلقى روحك حابس في الليسونس. باغ كونطخ واحد اخر يروح يقرا سبيسياليتي واحده اخرى ماشي معروفه بزاف ويقدر يقراها ويجي باغمي الاولين في لا سيكسيون تاعو، ابري هذاك خوتي السي في تاعو راح يكون كيما نقولوا بويسون على واحد قرا سبيسياليتي معروفه وما كلاساش مليح. الوغ خيروا واش تحبوا تقراو، واحد ما يدبر عليكم. اذا تلفت لكم كاع زربيه تاع صلاه فرشوها، نوضوا الثلث الاخير تاع الليل وصليوا وادعوا ربي سبحانه وقولوا يا ربي اختر لي ولا تخيرني. اوكي دونك عبالي هدرت بزاف، مي فريمون خوتي هاد البوين توجور لي نهضر معاهم نقولهم لا ميم شوز. دونك بالك كاين منكم هدرت معاهم ديجا. الو خيروا واش تحبوا واش تقدروا تقراو، ما واحد ما يدبر عليكم ياك فوالا. الوغ قلت لكم باللي هنايا بون كاين 11 سبيسياليتي نهضرهم لكم غابيدمون شكون هما. كاين ميكروبيولوجي، كاين بيوشيمي، كاين جينيتيك، كاين بيوتكنولوجي اي سونتي، كاين ايكولوجي فيجيتال اي انفيرونمون، كاين بارازيتولوجي، كاين ايكولوجي اي انفيرونمون مارين، كاين بيولوجي ديفلوبمون، كاين نوتريسيون اي كونترول اليمونتير، وكاين بيولوجي فيزيولوجي اي جينيتيك فيجيتال. راح نبداو باللي معروفين، نبداو باغ اكزومبل الاولى اللي معروفه بزاف سي ليسونس دو بيوتكنولوجي اي سونتي. Alors, c'est une formation de base en biologie générale, يعني عامة, à travers les différents enseignements ayant traité globalement à la biologie des organismes, يعني العضيات, biologie cellulaire, الخلوية, البيولوجي تاع الخلايا, والفيزيولوجي. تانيت داخل معها البيوشيمي، عندكم دي موديول تاع البيوشيمي تقراوهم. بون شوفوا خوتي هنايا هذه في الال 3. شوفوا سما دوكا راح نعطيكم لي سبيسياليتي مي اون فيريتي دوزيام اني سي ترون كومون، يعني كاع لي سبيسياليتي يقراو كيف كيف. تبداو التخصص تاع الصح في تروازيام اني. الوغ هنا تسمى راح تسحقوا هاد لي زانفورماسيون بصح راح تبداو تقراو هاد لي موديول في الحقيقه في تروازيام اني باش نتفاهموا. الوغ ايمونولوجي تانيت معاها يعني علم المناعه. كاين بيوشيمي بيوشيمي تانيت عندكم موديول. عندكم انزيمولوجي تو سكي لي انزيم اي تو. الوغ هادوما لي موديول اللي تقراوهم فيها. الوغ دومين داكتيفيتي فيزي هنايا لي حاجه المهمه. الوغ شنو هما لي دومين تاع البيوتكنولوجي اي سونتي؟ Poursuite des études, master académique ou professionnel en génétique fondamentale. يعني تقدروا ديروا ماستر تاع جينيتيك الوراثة فوندامونتال ou dans les domaines de la santé. تسمى راح تكونوا قراب للدومين تاع لا سونتي كي ديروا بيوتكنولوجي اي سونتي. لاغرونومي ولا لا بيو اندستري. تسمى شوفوا لا جينيتيك راه عندها دور كبير في هاد سبيسياليتي تاع بيوتكنولوجي اي سونتي. دونك نزيد نشوف واش نقدر نقول لكم عليها. Alors tout simplement les domaines اللي تخدموا بهم في بهاد لا سبيسياليتي تاع بيوتكنولوجي اي سونتي. عندكم دومين تو سكي سونتي حاجه الاولى. دوزيام تو سكي انفيرونمون المحيط. حاجه الثالثه بيو اندستري باغ اكزومبل اميليوراسيون اي جيني جينيتيك. دومين واحد اخر عندكم بيو سيكوريتي
يعني détection génétique, détection des OGM ou des micro-organismes dans les aliments de l'eau. Donc tout simplement خاوتي هاد لا سبيسياليتي عندها علاقة كبيرة مع الدومين تاع لا سونتي، عندها علاقة مع لاغرونومي، عندها علاقة مع المحيط. الوغ تقدروا تخدموا في لي لابوغاتوار، تقدروا تخدموا بالك في الشركات اللي يكون جو سي با عندهم علاقة مع المحيط، بالك جو سي با يحطوكم في دي بيرو اي تو. فوالا دونك تو سامبلومون لاغرونومي، لا سونتي، وشنو تاني، بيو اندستري ou biosécurité. Alors, deuxième spécialité, je vais pas tarder بزاف. Deuxième spécialité, c'est la biochimie. Donc, là, نروح زعما ملي معروفين بزاف ونحبط. Alors, deuxième spécialité هي la biochimie. La biochimie, tout simplement, domaine, c'est les labos. Domaine تاع الخدمة, c'est les laboratoires. Alors, عندكم laboratoire de recherche des universités. يعني تقدروا تخدموا في les labos تاع la fac. عندكم les centres de recherche et de développement تقدروا تخدموا فيهم. عندكم les laboratoires d'analyse hospitalo-universitaires يعني تقدروا تخدموا حتى في les hôpitaux. عندكم laboratoire d'analyse biologique وعندكم les laboratoires pilotes dans les bio-industries. Donc tout ce qui est laboratoire تخدموا biochimie ou biochimie الماستر تاعها الماستر عندهم normalement pharmaceutique c'est le meilleur choix. عندهم domaine pharmaceutique في الماستر تاعهم. Alors pour troisième spécialité microbiologie. Donc microbiologie قال لك poursuit des études master académiques ou professionnelles يعني تقدروا ديروا الماستر bien sûr en microbiologie ou dans les domaines de la santé. Bon, microbiologie عندها واحد الماستر معروف وجور مليح بزاف، سي كونترول دو كاليتي. كونترول دو كاليتي خاوتي كيما اللي يخدموا في باغ اكزومبل في لي زايروبور اي تو، يخدموا مع هذوك شرطة الحدود. الوغ كي يدخلوا سلعة جديدة دي برودوي جدد هما اللي يديروا لهم الكونترول. باغ اكزومبل يقدروا يكون دواء ولا يقدر يكون مثلا ماكياج ولا هما اللي يكونتروليو. Alors, insertion directement dans la vie active. واش تقدروا تخدموا بها laboratoire d'analyse médicaux يعني laboratoire تاع les analyses hospitalier ولا privé. حاجة واحدة أخرى عندكم قالك il sera très utile également dans le domaine pharmaceutique. Donc tout ce qui est عنده علاقة مع الدواء pour contrôler les médicaments. تخدموا par exemple مع صيدال. تقدروا ديروا des analyses d'eau يعني تاع الماء. alors وشو تاني au niveau des services des fraudes يعني تاع الغش dans les secteurs de l'agroalimentaire, conserverie, boissons, les glaces, viande et dérivés. Donc tout ce qui est عنده علاقة مع الكونترول de qualité. كي تدخل عفسة جديدة كي par exemple يدخلوا كاش حاجة قبل ما يستهلكوها المستهلكين نتوما ديروا لها le contrôle. Voilà. Alors, quatrième spécialité, c'est nutrition. Alors, nutrition et pathologie, les domaines d'activité راهم مرتبين خير. Alors, عندكم laboratoire de recherche universitaire يعني تقدروا تخدموا في لي لابو تاع لا فاك ou centre des recherches et enseignement supérieur. Bon, الاخرين تاني تقدروا ديروا بهم enseignement supérieur يعني تقراو في لا فاك. عندكم laboratoire d'analyse médicale تخدموا في لي لابو تاع les analyses. عندكم santé humaine عندكم تاني تدخل في لا santé humaine. laboratoire pharmaceutique يعني تقدروا تخدموا في لي لابو تاع دواء و agroalimentaire tout ce qui est عنده علاقة مع les aliments. Alors, malnutrition, نروحو نشوفو licence parasitologie, microbiologie et santé. Bon, الاسم تاعها parasitologie, microbiologie et santé. قلنا parasitologie خاوتي قالك l'étudiant reçoit un enseignement spécialisé adapté au relié du laboratoire pourra s'insérer facilement dans le milieu professionnel. يعني يخدم facilement notamment dans les laboratoires et structures des secteurs médicaux. شوفوا les secteurs اللي تقدروا تخدموا فيهم parasito. عندكم des secteurs médicaux, vétérinaires, pharmaceutiques et agroalimentaires. Alors, نشوفوا دوكا licence de génétique fondamentale et appliquée يعني génétique.
Alors directement نروحوا للدومين d'activité visé واش تقدروا تخدموا بها. عندكم l'environnement يعني tout ce qui est المحيط. دومين تاع السونتي تقدروا تخدموا في لي لابو. دومين d'agronomie تقدروا تخدموا tout ce qui est agronomie. biosécurité وعندكم وشنو تانيت détection des OGM ou des micro-organismes dans les aliments et l'eau. Alors خاوتي tout simplement عندكم biotechnologie, biochimie ou génétique, c'est presque la même chose. وكاينه حاجه تاني bizarre, c'est que licence en biologie presque كامل كيف يعني presque كاع نفس الدومين تاع الخدمه. après في الماستر اللي كل واحد يتخصص تاع الصح. alors نشوفوا دوكا licence biologie du développement. Alors نروحوا directement au domaine d'activité visé. عندكم enseignement secondaire تقدروا تقراو في الليسي, laboratoire de recherche universitaire, les labos تاع la fac, enseignement supérieur تقراو في la fac, laboratoire d'analyse médicale et diagnostic يعني تخدموا في les laboratoires. عندكم la santé animale تاني تقدروا domaine تاعها تدخلوا فيه, laboratoire pharmaceutique, les centres d'élevage, de préservation et d'amélioration des espèces animales معناتها تقدروا تخدموا في لي بارك ناسيونو. لابوراتوار تقدروا تخدموا في اللابوراتوار تاع لا بوليس سيانتيفيك. عندكم دومين اغرو اليمونتير تاني تقدروا تدخلوا فيه, وعندكم لابوراتوار دو بي ام. لابوراتوار دو بي ام حكايته طويله, الوغ طابيو في جوجل بي ام راح تشوفوا ديجا الاسم تاعو غراف بيزار. الوغ نشوفوا ليسونس بيولوجي فيزيولوجي et génétique végétale. Alors, نروحوا directement domaine d'activité visé. عندكم amélioration des plantes يعني التطوير تاع النباتات et valorisation des ressources phytogénétiques, conservation et gestion des milieux naturels. يعني شوفوا خوتي tout simplement هي واسمها végétal راح تخدموا tout ce qui عنده علاقة بالطبيعة, يعني تحاولوا التطوير تاع الطبيعة, تطوير النباتات و يعني النبتة كيفاش نخلوها تولي كابابل يعني تنتج بشكل أفضل. عندكم recherche développement secteur public et privé en industrie agroalimentaire pharmaceutique. تقدروا تاني تدخلوا في الدومين تاع l'agronomie يعني agroalimentaire, وتقدروا تدخلوا حتى في الدومين pharmaceutique. دونك قلت لكم براسك كامل يتشابهوا. alors نشوفوا دوكا licence écologie végétale et environnement. تسمى نكملوا توجور مع لي فيجيتو, برك هذه عندها علاقه مع المحيط باسكو راه داخل لونفيرونمون في الوسط. alors domaine d'activité visé عندكم لي ريشيرش يعني ديروا الابحاث, فورستري تسمى تو سكي غابات, اغرو باستوراليزم عندكم لونفيرونمون المحيط, aménagement du territoire, وعندكم conservation et protection des ressources biologiques. tout simplement خاوتي écologie végétale et environnement تسمى tout ce qui est علاقة بالمحيط, كيفاش نحمي النباتات, كيفاش طرق تاع مثلا نحارب التلوث ايتو, يعني هذا هما الدومين. كاين سبيسياليتي بيولوجي انيمال هنا ما كاش في لو سيت. الوغ بيولوجي انيمال تشبه بزاف الميكروبيولوجي والبيولوجي ديفلوبمون يعني بريسك لا ميم شوز. alors licence écologie et environnement marin هذه هي الاخرى. alors هذه domaine d'activité visé c'est généralement شوفوا عندكم ministère de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique يعني الوزارة تاع التعليم العالي, ministère تاع l'éducation nationale, عندكم ministère تاع tourisme, عندكم ministère de l'aménagement du territoire, secrétariat d'État à l'environnement, عندكم ministère de la pêche et des ressources halieutiques, وعندكم ministère de l'intérieur APC APO APW, ministère de la défense nationale ou bureau d'études. alors شوفوا خوتي par exemple هذه حقرينها وشوفوا les domaines تاعها شحال ملاح. alors les ministères كامل presque راهي داخله فيهم.
الوغ هكذا لحقنا لافان تاع لا فيديو خوتي. جيسبر كو قدرت نعاونكم يا لو كان شويه. دونك قولوا لي هادشي في لي كومونتير، وان شاء الله ربي يوفقكم وينجحكم، وصليوا استخاره وان شاء الله اللي فيها خير ربي يكتبها لكم. والسلام عليكم.